السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم اليوم ان شاء الله غندويو على الشابة صباح. الشابة صباح اللي تقريبا انا كانت عزيزة عليا، وهي مشهورة في الجزائر. I think it's famous in Algeria بزاف، عندها واحد الشعبية ديالها كبيرة وعندها les fans ديالها تبارك الله عليها. المهم اللي كانت كتعجبني، donc اليوم كنت داخل في يوتيوب، كنت سركل بحال ما الفيديوهات يوتيوب، حتى كطلع لي الفيديو ديالها. دخلت الفيديو ديالها بغيت نتفرج شنو كاين، كنلقى فضيحة الشابة صباح. مالها؟ سكرانه وكتشلق، كتبوس في واحد وكتعنق فيه ولابسه شي حاجة بلا ما نقول لكم دوبي، هذاك الشيء لا حول ولا قوة الا بالله، والاكستا والشراب. وانا بقى فيا الحال وقلت ملي غنطلعوا قدام الله اشنو غنقدروا نقولوا لله سبحانه وتعالى، اشنو غادي نقدروا نقولوا ليه؟ لأن الشابة صباح راه كاع ما كتمثل الجزائر، وانا كنظن على انهم ملي جابوها لقناه النهار رشوها كبيرة فاش جابوها لقناه النهار. قناة النهار بزاف على كاع ما خصها تجي لها، لانها امراة ما تستحقش تكون في قناة النهار، هي زانية ومراة يعني اللي غادي تعذب من عند الله العذاب الاليم، العذاب الاليم. حيت شفتي فيديوهات ديالها ليميش، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توبي إلى الله الشابة صباح، راك غادي تعذبي العذاب الأليم من عند الله. الفيديوهات ديالك اللي شفتهم راه ما قدرتش نقول لهم للمشاهدين ديالي، حيت لا مشيت حتى قلتهم للمشاهدين ديالي راه تكون كارثة عظمى، وأنا ما بغيتش نستحي قدام هاد الناس اللي كيتفرجوا فيا دابا اللي هما معاونيني في يوتيوب. لا حول ولا قوة إلا بالله. والشابة صباح توبي إلى الله. أنا راه ما كنقصف ما كنعير ما والو، أنا كنجاوب نقد بناء. أنا عندي واخا أنا مغربي ولكن كنت عزيز عليا، ولكن فاش شفت les vidéos ديالك راه لا حول، دوك الفيديو اللي كيتسربوا لا حول، واش انت اللي كتلوحيهم ولا هما اللي كيلوحوا؟ الله يعني لا حول ولا قوة إلا بالله. المهم الدراري، هادشي اللي كاين. الشابة صباح هادشي اللي كاين. تهلاو الدراري في ريوسكم، بارطاجيو هاد la vidéo باش يوصلها على الأقل. توبي إلى الله، توبي إلى الله، راه لا حول ولا لا حول. تهلاو تهلاو.